السلام عليكم، صباح النور عليكم. اليوم الاحد وما كاينش من غير الاحد. خوتي المغاربة، tout le monde داخل المغرب وخارج المغرب، خوكم حبي معاكم. مرة مرة تنغبر عليكم، حنا راكم عارفين مع اللوامل وما كاين على اللوامل والحرب والقتال والجهاد. واش ديروا اخوتي؟ الحلال هو هذا، ما انما غير الانسان يصبر واحد شوية وصافي. هنا هي واحد الصبر، وان الله مع الصابرين. الا صبروا، راه ما صبرتيش راه ما عندك والو. هادشي اللي كاين اخوتي، وراكم عزاز وغاليين وغتبقاو دائما عزاز وغاليين داخل المغرب وخارج المغرب، وديما صحابي اللي تيحبوني واللي ما تيحبونيش، والناس اللي تيعرفوني واللي ما تيعرفونيش. ما كاينش، شوف عوينه، ما كاينش غرام ديال المشكل. هذاك الكريم والله ما كاين، بالله ديما تنحبوكم وغنبقاو نحبوكم حتى la fin. خوتي الموضوع ديالنا غندخلوا فيه ان شاء الله. دابا انا لقيتوني غادي خدام شي شوية، غير غنسطالي هادي وغندخل معكم في واحد الموضوع ضروري نشاركو معكم، حيت كل عام تنبقاو نسمعوا شي حاجة جديده. OK، هانتوما معايا خوتي غزلان، كي دايرين حالين؟ واخوتي جيت من تمارة سالينا، راكم عارفين الحال ديال الدرويش راه هو هذا في المغرب. المغرب ديالنا زوين وغزال، وانتم لا يخطي علينا بلادنا، ولا لا يخطي علينا ملكنا، ولا لا يخطي علينا شعبنا واللي تيحب شعبنا. وهذه هي الدنيا، كلشي غيموت وكلشي غيخلي كلشي وهي غاده. هذا هو حال الدنيا وما فيها. يعني واخا يكون عندك كنز، واخا يكون عندك ما شنو يكون، غادا تخلي كلشي موراك، بغيتي ولا كرهتي. هذا هو حال الدنيا خوتي. الموضوع ديالنا غندخلو فيه direct. دابا حنا كل عام تيقرب العيد تنبقاو ناري الحولي، ناري الحولي غالي هاد العام، ناري العام كتار من العام الجاي كتار من. دابا بغيت نعرف انا خوتي المغاربة، غير بغيت نعرف واحد القضية. دابا حنا شبنا وشرفنا في هاد البلاد هادي العروبية، احسن عيشه عايشين، احسن. الله يعطيني انا العروبية. حنا مبقيناش العروبية، حنا ما تنسبوش العروبية اللي تيبقى يقولوا هما عروبية، راه حنا كيف كيف. ها هادوك عايشين في الرخاء وحنا عايشين في الغلا بالنسبة للدرويش. اما بالنسبة اللي عنده الكنزه ديالو والشهريه ديالو عايش بخير. بالنسبة لل commissaire، colonel، بالنسبة للطبيب، بالنسبة لوكيل الملك، بالنسبة هادوك عايشين بخير. الله يسهل لينا وعليهم. قراو الله يسهل عليهم، تيخلصوا مزيان. حنا ما قريناش، الطبقة الكادحه راه تناكلوا العصا، فهمتيني؟ عادية ماشي مشكل، حنا هادشي عارفينه. ولكن غير خوتي المغاربة، غير ما تبقاوش تكذبوا على الناس، بركة من الكذوب. الحولي ما الحولي، حنا الحولي راه ناخذوه يا خويا العروبي، الحولي راه ناخذوه بغيتي ولا كرهتي. كنا تناخذوه ب 36، كنا تناخذوه ب 30، قدو قداش بقيتو علينا. بقيتو العام اللي فات خديناه ب 52. انا عندي وليدات ضروري غناخذو بزز مني. وليداتي خصهم الحولي يشوفوه كما داروا لنا والدينا. كنا تنشوفوا الحولي تاع حنا وتنفرحوا، حتى حنا تنفرحوا وليداتنا باش ما كان تنجيبوها بعرقنا. انما نتوما استحيوا من الله وخافوا من الله، اللي تبقاو تقولوا والخروف وكناه والخروف الشعير، وتتبقاو تشكيو وتتبكيو. نتوما الناس ديال البادية ماشي حشومه وعار عليكم. والفلوس اللي عندكم نتوما والله ما عند شي واحد، وتنحلف عليها بالله. ها البيض البلدي، ها الدجاج، الخيرات ديال الله والطوابع عايشين مع ريوسكم، والخيرات ديال سيدي ربي مدفقه. وتتجي العيد تبقاو تقرمطوا في عباد الله. اتقوا الله وخافوا من سيدي ربي. خاف من سيدي ربي اخويا الفلاح. تبقاو ترجعوا كلشي لاخنوش، دار اخنوش، لا جاب لنا الحولي من اثيوبيا، جاب لنا الحولي من اش يقول بابا من مور الشمس، جاب لنا شي طلع لنا في الراس اصاحبي. حشومه عليكم بقاو تكذبوا علينا اصاحبي، راه حشومه عليكم. ورمضان كنا تنقولوا رمضان هو رمضان، فينا هو رمضان؟ رمضان مشى، وراه حنا تنمشيو ما تنرجعوش. 2 دراهم ولا البيض، سالا رمضان هبط البيض. علاش تبقاو ديروا في حالكم اصاحبي نتوما؟ بالنسبة للغني، والغني هو الله، هذاك راه شبعان، ديما تياكل اللحم، ديما تيقصي اللحم مع راسو. وكاين شي وحدين الله يهديهم تما، دوك الناس اللي تيقولوا الناس مرفحين، وتيمشي يتكا الحولي، في الاخر تيقردو، ما تيصدق ما والو، تيمشي يخشيه في الثلاجة ويبقى. مالك اصاحبي؟ يدير هاد الدرويش بعدا تجي معاه، تا لا دار الدرويش تجي معاه بعدا. راه ما المصارت الى كلهم بقاو له الرجلين، دوك الضفيرات الى كلهم. اما انت مسبان لاباس عليك اصاحبي، تبقى تخشي في الثلاجة وتقدموا في عباد الله وتخلعوا في عباد الله وتوريو في عباد الله ريوسكم. حنا قداش الحوايج شريناه مليون، بزاف هادشي. اتقوا الله صاحبي. راه شوف العيد غير سنة، راه الله سبحانه وتعالى راه خريف زويون غزال متكتك دايز. ملي تجي ديك الذبيحة تيهبط كلشي، مول 20، مول 40، مول 100، مول المليون، كلشي تيتساوى. باش تبقاو تخلعوا بنادم والاشاعات، انا العروبية والعروبي تيبكي، تيمشي للسوق تيبقى يبكي. بركة من الكذوب اصاحبي، تبقى تنافق راسك اصاحبي. انا حنا مغاربة وتنعرفوا بعضياتنا اصاحبي، تنعرفوا الصغيرة والكبيرة وكلشي تنعرفوا. علاش تبقاو تكذبوا؟ وانت اللي عايش العيشة زوينة صاحبي، الطبيعة مع راسك والغلم واكله في الكوري، الحواله اللي عندنا والله ما كاينه في شي بلاد، وتبقاو تدخلوا في شي والدرويش مسكين تياكل العصا. مالكم اصاحبي؟ مالكم على هاد اللهطه هادي اصاحبي؟ اتقوا الله، اتقوا الله عباد الله، راه عديوها شبر وربعه في قبرك. العيد دايز، ها هو رمضان داز، راه حنا تنمشيو ما تنرجعوش. هذا ما تتفكرش فيها، تتفكرش واحد الانسان عنده وليدات، واحد الانسان خدام مسكين في البني، ولا واحد الانسان خدام cycliste، ولا راه كتنعرفو شي وحدين قسم تيدي ربي ما عندهم منهم. حنا عندنا الله وعندكم الله صاحبي. عندك الشهرية ديالك وعندك مين تجبدها، راه حنا لا ما عندناش مين نجبدوها، راه والو، راه تنجبدوها من دريعنا، راه لا ما حفرناش عليها راه والو. راه ما عندنا لا خلصه، ما عندنا لا CNSS، ما عندنا والو. اللي تيجيبو النهار تيديه الليل، وعايشين بالقدرة الالهيه، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ما تنمدو ليدينا حتى شي واحد. حشومه الانسان يبقى يدير بحال الاشاعات ويبقى يهضر بحال هكا. انا سمحوا لي اخوتي المغاربه، دخلت معكم في هذا ال vlog هذا. انا عندي صحابي في برا، عندي الحمد لله les amis ديالي عندي بزاف، فهمتيني، وتيفهموني تيفهموا الكجام ديالي. انا راكم ما كانش وليداتي راه مو عتروس عتروس ولا شي جدي ودير السنه. السلام عليكم. في كاين المشكل، العام كامل حنا تناكلو اللحم المخير. مشيتي عند الجزار تاخذ واحد 10 دراهم ديال الكفتة ولا واحد 20 دردك ديال الكفته، ها ولا ديرها مع بيضات وما يطيجيها انت واكل شارب شي بريد اتاي. في كاين المشكل، راك من اللهطه صاحبي. الفيلا و الطوموبيله تدوز، فيلا غادا في الطريق، وتقهروا في الدرويش اصاحبي. حشومه اصاحبي، يجي العيد وكتبقى تخلعوا في عباد الله، وها خدامين على السريط وعلى وتالينا صاحبي، تالينا هاد الكرش هادي غادا بكم، تالين الذهوبات عند عيالاتكم ولادكم، تلبسوهم مع اللبس المخير، تديروا الماكلة المخيره، تتنعسوا الناس المخير. المخدة، ها مخدة دير 1000 درهم ولا 40000 ولا 60000 ريال، هادي ها مخدة تنعس بها. الصالون تتساقموا ب6 المليون 7. والله يسهل عليكم اصاحبي. حنا انا بعدا عندي الله يسهل عليكم. انا ما تنحسد حتى شي واحد، انا تنحسد شي واحد ربي يخلصني. هي تيبقى فيا الحال، تنشوف بعينيا، تبقى ساكت، تنقول والله تنشارك مع خوتي المغاربة هاد ال vlog هذا. دخلوا سوق رياتكم اصاحبي واتقوا الله، نعلو الشيطان اصاحبي. راه الغني هو الله، راه انت فقير اصاحبي. تتعمر ال compte في البنكة، تدير الفيلا، تدير الطوموبيله، تتنسى. راه الانسان اللي عنده راه تيقولش ما تيقولش عندي. راه تنعرفو شي ناس العز ليهم من هاد ال vlog هذا، قسمت سيدي ربي عنده الخير هو بحال ما عندوش. غادي تحير هذاك الجيعان، يا ربي مسك على الله، تيبغي يطير، وتا السلام ما تيقولهاش لجارو، والسلام والله ما تسمعها من عنده بالله. خوتي المغاربة، tout le monde داخل المغرب وخارج المغرب، خوكم حبي معاكم دائما في الفلوكات. وشنو غنقول لكم، باقي شهر وشي لعيبة العيد كبير. حنا راه هادشي طلع لينا في الراس. انا تنقولها للمغاربة كاملين داخل المغرب وخارج المغرب، اللحم طلع لنا في الراس، فهمتيني؟ كلشي طلع لنا في الراس. الا كاين شي دين ديال الله سبحانه وتعالى تنافسوا فيه، ماشي تنتنافسوا غير في رمضان وتنتنافسوا في الجمعة، دحسني ندحسك، تيساليو هادو تبقاو تلقى الجامع خاوي فيه جوج ديال الناس، وفي السواق والعروبية ما كاين عجبد والحسد والسم والكره حنا الاولين فيه. تقوا الله يا عباد الله، تقوا الله، راكم تموتوا صاحبي. راه ما عندي معاك والو، راه عندي ما كليتي وما درتي الخير وما درتي زوين. واحد الانسان ما عندوش عطيتيه وعمر ال compte مع الله. الا عمرتي ال compte هنا في الدنيا وعمر ال compte مع الله سبحانه وتعالى، الا عطاك ربي يلا بين لي يا صاحبي، وعبسترا ما يشوفك حد. خوتي المغاربه، انا راه ما نكذبش عليكم، انا راه والله العظيم لا تيطلع لي الدم، تنبقى نسمع شي هضره وتنسمع شي حوايج تنكعه. هادشي باش هاد ال vlog هذا ما يكونش ثقيل عليكم، يكون خفيف عليكم. مع خوكم حبي، وكتبوا لي ب les commentaires. راه الناس ديال العروبية دخلوا للمدينة، شراو الفيلا، شراو ما نقول لكمش، الله يعاونكم. راه حنا اللي عروبيه ساكنين هنا في المدينه، حنا اللي مكلخين، حنا نكذبش عليكم اللي ما درناش شحال هادي، كنا مع والدينا كنا غافلين، وما كاينش شي واحد اللي تيوريك ويدعمك، اما كاين العالي يقرمطك. العروبية ما عروبيه والعروبيه راه شنو عروبيه، راه واكل شارب. ما كاينش وحده والله ما تيخلصوا لا ما لا ضو لا كرا لا والو، عايش مفطح وولادو ما نقول لكمش. وفي خاطر الناس ديال العروبية، وفي خاطر الناس ديال سيدي سليمان وسيدي قاسم والمغاربة كاملين وسيدي يحيى وزيد لقدام سيدي سليمان كازا، الناس كلشي المغاربة، في خاطركم dédicace ديالكم عند خوكم حبي من هذا ال vlog. انما بنادم اتقى الله، دير واحد النهار راه كتموت اصاحبي، راه كتموت بربي تموت على الشيطان اصاحبي. ما تبقاوش تخلعوا في عباد الله، وإلا عندك نوض دير الخير، ودير الخير باش تلقاه. وملي تموت وانت تقول الله سبحانه وتعالى يا ربي رجعني للدنيا نصدق وندير، و c'est trop tard، ساد الكتاب، سير اصاحبي. خوتي المغاربة تنموت عليكم، تنحماق عليكم، الله يطول عمركم على طاعة الله ورسول الله، والله يشافي لنا والدينا ووالديكم كما شنو نقول لكم. الله سبحانه وتعالى راه قادر، كن فيكون. انا تندخل معكم هذا ال vlog هذا، بغيتو ما يكونش ثقيل عليكم، خفيف عليكم. الله يرحم كل اللي مات، اللي باقي حي. ما تبقاوش تخلعوا الناس، اتقوا الله. العيد راه دايز باش ما عطا الله، يا حولي صغير يا حولي كبير، جاب الله ما جابش الله. ما تبقاش تسلف اخويا الا ما قدرتيش عليه، فهمتيني؟ فهم وليداتك، وليداتك راه يفهموك، لا ما فهموكش لا اله الا الله محمد رسول الله. ويا غاده السينتا، هاد العام يجيب الله، هاد العام ما يجيبش الله، ويا غاده. ولكن انت يا خويا المؤمن وانت يا اختي المؤمنة، صدقي وديري زوين، ماشي معايا ومع الله سبحانه وتعالى. راه الانسان راه مقهور، راه مقهور مسكين. راه حنا دخلنا لهاد البيع وشريه، والله سيدي ما نكذب عليكم، الا شي مشاكل كاينين في هاد البيع والشراء هو راه شنو نقول لكم، ولا اله الا الله محمد رسول الله. انا والله ما نلوم شي واحد، راه كلشي تتقيد عند الله. راه لا قولبتيني راه عند الله، راه ما راك فهمتي. ميكو اتقوا الله وديروا زوين، والعيد هو دايز باش ما عطا الله، كيما داز رمضان وكيما داز رمضان الاخر وكيما داز العيد الاخر عيدوز حتى هذا. حنا راه تيبقاو فينا هذاك الوليدات. خوكم حبي ديما معكم، تنتمنىكم يعجبكم هذا ال vlog هذا، وديما دعموا خوكم حبي، خوكم حبي ديما معكم. وفي خاطر خويا نجيب الناس ديال الصبليون، في خاطر خويا طارق، في خاطر الناس ديال بلجيكا، في خاطر الناس ديال الميريكان والالمان والسويد، وما نقول لكمش خوكم حبي ديما معاكم وتشكركم. وشنو نقول لكم، شكوى الله سبحانه وتعالى هذوك الناس اللي تيبقاو يكذبوا علينا ويكذبوا على الدراوش، حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. انا تنجبد هذا ال vlog هذا، اللي يقدر على شي حاجة الله يسهل له، اللي يقدر على شي حاجة الله يسهل له كما يكون نوعه. انما تقوا الله، حنا راه مغاربة، حنا راه مسلمين وتنبغوا بعضياتنا الخير. الا درتي شي حاجة بينك وبين الله، انا راه ما نحاسبكش، راه يحاسبك الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كاين اخوتي، وتنتمنىكم تكونوا بخير، والله يدخل علينا وعليكم هاد العيد برزيق وبصحيحه وطوال العمر ان شاء الله، نتوما ووليداتكم وحبابكم واللي تتبغيو، واللي تيبغي خوه الخير الله يلكيه الخير، واللي ما تيبغيش خوه الخير الله يهديه، والله يهدينا والله يسمح لنا والله يفيقنا بالعيوب ديالنا. اللي فيه شي عيب خايب الله يفيقوا به في هذا ال vlog هذا. خوتي المغاربة ما تخافوا ما تدهشوا، كلشي دايز وكلشي فايت، راكم تما خوتي المغاربة تتفهموني، انا خليت لكم الراحة وما تخافوش، الله معنا، تهلاو وديما تشاو.